تبارك الله على ال boulanger ديال. واش دير؟ السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم اخوتي ان شاء الله تكونوا كاملين على خير وبخير، ويعطيكم ربي ما تتمناو اخوتي، كما تدعمونا بال partage ديالكم وب les abonnés ديالكم وب les commentaires ديالكم اخوتي الزويونين كي بحالكم. كما تتشوفوا اخوتي، اليوم ان شاء الله طعنت على راسي، واختكم بديعه يديها ضراها مسكينه بالتملاس ديال الحيط. قلت لها بديعه راني ندير دابا ان شاء الله شي حريشه عليك الا سخر الله ديال الطحين. وكما تتشاهدوا اخوتي، هادي اللي عرفوا يدير. والله خوتي انتم شوفوا يدي طايبين. تابعونا اخوتي ان شاء الله في الفيديو حتى الاخر. شوفوا كي يكون خير ان شاء الله. ما قديت نصايب، واخا قلت له راه نعافر، قال لك لا بدي غير نصايب انا اليوم الحرشه. بابا. تكلم فؤاد. السلام. أه؟ يلا. partage البنيات، السلام عليكم. كيفاش؟ عاودي عاودي، قولي لهم شنو. السلام اخوتي، نسالي كلشي ديال partage البنيات. يا خيري وفرحي، يا خيري وفرحي. ساليتي ماما الصلاة ديالك؟ آه. الله يتقبل. وكما كتشاهدوا خوتي، ها حفيصه بنتكم. السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الصحاب كلشي مزيان؟ اموركم بخير؟ كي دايرين مع هاد الشتيوه؟ كلشي مزيان؟ نتمنى من ربي يعجبكم هاد الفيديو ديالنا، تفرجوا فيه حتى الاخر، ما تنساوناش واحد ال like. وكما كتشاهدوا خوتي، اليوم فؤاد عرفتي على من غيطيب الحرشه. العواد. دابا مشحال البلالل. دابا كما كتشاهدوا خوتي، مازال ليا غير هنايا الكوزينة تا الله غد ليه ان شاء الله عاد نملسها. راه مازالنا شوية ديال العجنه ها هي. والداخل راه حنا دايرين المجيمير. يلا سالينا التسياق انا وحفيصه. ها انتم كما كتشاهدوا خوتي، راه دخلنا المجمر باش تسخنا التسقيفه باش اخوتي نفرشوا دويرتنا ان شاء الله بكري، لحقاش راه الضيق عندنا هنايا. راه مجموع خلاص كلشي. دابا غنتجمعوا هاد الليلة هنايا، غنباتو كلنا في هاد البليصه. حفيصه كانت كتصلي، جميع ماما الصلايه اللي ساليتي. الله، كنت نقرا القران. الله يقبلها بنتي. انا غادي مصطفى. واش الجمرة فؤاد راه قربي يدوب. يدوب. فين وصلتي؟ فين وصلتي بالحريشه؟ ديالها سخر الله. تقدروا. وتنطلبوا من الله ومن خوتنا المشاهدين يقولوا لنا الراي ديالهم هاد الحريشه كي جات. نشوف نشوف، هاي هاي راه كتجمع لها الجناب، ودير لها شي ثقبه في الوسط باش ما تنفخش. بحال تيقولوا لها راه خصاص. دابا باباك مسكين عرف غير هاد الحرشه ديال الطحين اللي عرف، ما ديال السميده ما غاديش يعرف. دابا قال لك واش ما غنتعشاوش هاد الليله؟ قلت له فؤاد شنو غندير العشاء؟ قال لك راني انا يديك. مرأة. دابا ان شاء الله منين سالينا الروينه ديالنا لداخل، وان شاء الله غادي نخرجوا برا خوتي. ان شاء الله. ورحنا الحمد لله، دابا وليتو حبابنا وخوتنا وصحابنا، راه ربي اللي شاهد. وتنشاركوا معكم اي حاجة خوتي، وتابعونا ان شاء الله. بابا. نتمناو بنتي غير الحريشه ما تضحكش عليا ماما، كل يوم تقبط عليا القشابه. عرفتي كيما جات كيما جا، شوف. كيما جات انا قابله عليا، عرفتي لحقاش شوف ويديها انت. طايبه. لا لا، ما لا ما داك اليسريه. الحجر. لا هاي بشوي بشوي، لا اليسريه وها اليمنية. والله الا عرفتي كلشي هنا طايب. هادو اللي كذا. مع هذا الحجر وداك التمله. وحنا دابا خوتي ان شاء الله غادي نشاركوها معكم فوق المجيمير الا سخر الله. الناس كيطيبوا الحرشه في الكوزينه، حنا غنطيبوها وسط البيت. لا فكرنا بديعه حتى على حساب هذا الغيس. راه قلتها. باش تسخنا الدار اخوتي. قلتها لخوتي. ان شاء الله تنشف لنا دغيا. باش نلقاو فين نتسعوا ان شاء الله. ان شاء الله بحول الله. ايوا راه سيقنا، انتم كما كتشاهدوا خوتي راه سيقنا، مازال ان شاء الله غير الرقيعات هادو خلاص. هادو غادي ندير ليهم غير، راهم ما طايحينش بزاف، يعني غندير ليهم غير الجير. جاوبنا شي. هادو اللي كانوا كبارين. قالت لك شوفي. ما شاء الله. دارت الدريره. حتى انتي غتصلي؟ بدات تصلي وحطاتها. والله يصلح وليداتنا ووليدات خوتنا المشاهدين كاملين ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. والله يجعل ربي يطولنا في عمرهم ان شاء الله بحول الله. يا ربي امين يا ربي. شو داك الحيط منين غسلناه بالغيس لتحت شو كيولى؟ شوفي شوفي. معليش دابا ان شاء الله هادشي دابا بان كلشي ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء بحول الله. الله. وإن شاء فؤاد الله. الماء. فؤاد الماء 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 طاب. الماء لا، غادي نتسناوها الطيبة باديه ونشاركوا مع خوتنا المشاهدين عاوتاني اتاي فوق ما غاديش يوصلك الحالة فؤاد. ويلي والله الجمر غيدوب، غيصير طيب فوق البوطه اتاي. الماء راه هبل. مرة واحدة اخرى ان شاء الله ونديروه على الكانون. الماء شوفي الماء باديه، شوف وداكشي باش قلت لك هذاك اللي خصك تدخل لداخل باش داك الباخيط. فين هو راني؟ راه في الشبكة. طفيها فؤاد هذاك ودير غير الراس الصغير باش طفيها هذاك الغلة ودير غير الراس الصغير باش يطلع من الشحار. ماما. ها؟ ساليت. ساليتي الصلاة؟ شنو صليتي؟ جوج ركعات. تبارك الله. يلا لبسي ماما شي حاجة في رجلك. لابسه بالطوفتك. يلا دابا نساينو البراد يتشحر. بس ضروري ضروري صافي جيب لي ديك ضروري من ها حنان، ها هي غتحل عمتك الباب وتعطيك الساروت. كدابزو على الساروت. حنا صافي سدينا بغينا نعزو. اخوتي المعاونه راه ماشي عيب، زعما شي واحد اللي يعاون مراتو في دارو ولا في شي حاجة راه ماشي عيب اخوتي. ودابا بدات تتسنى تبريد غير في اليوم. اجي تذوقي العشاء، راه خوك اليوم اللي دار العشاء، انا يدي مسلوخي. راه جالس عليا بالقيطمه هنايا تيمشي ويجي. قالك قلنا له جانا الجوع، قالك شنو غندير لكم العشاء؟ قالك عرفتي اش غندير؟ غندير لكم الحرشه ديال الطحين. هو اللي دارها، هو اللي دارها فوق الجمر كطيب. انا اللي قرصها سيدي، انت مولات الخير بديعه مسكينه مع دابا تملاس ملسات يديها بحال قلتي دق هذاك الحجر وبقات فيه. وبقيت فيه. شكون اللي ما تبقاش فيه مرتو العزيزة حالا. خليت شوف الحرشه، شو الهرنونيه كتهرنن. يلا فؤاد نشوفوا الحرشه. بحال عندها كيف شوي نجي نقلبوا عليك. عندك هاي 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 هاي. هانتوما خوتي واخا الطاجين حرقني. هاي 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 هاي. هادشي اخويا اخويتي واعر هادشي ما شاء الله. تبارك الله. وانتم خوتي وان شاء الله داو عشانا. ومازال خصك خدمة وحده اخرى. شنو هي بديع؟ غتفرتتها. لا غادي نديروها فرتوته ونديروها بزويته بلديه ان شاء الله. صوري صوري صافا صوري صافا. شنو؟ سلام اخوتي المشاهدين الفاضل والبنيات. يرضي عليك يا بنتي. او قولي لهم كنبغيوكم بزاف. كنبغيوكم بزاف وفاضل والبنيات. راه معك راه اليوم تطلق ليها لسان صافي تا انت تعاقبتي من يديك. دابا حفصة عرفتي شنو ديرها بديع؟ ها مشي جيب لنا بنتي ان شاء الله حفيصه الطبلة، جيبي لنا دوك الكيسان ان شاء الله ونفرتوها ونديرها مع الزيت البلدية ونتعشاو نسعوا نعسو. ان شاء الله هي طابت عليها. قرب نشوفوا واش طابت بنتي. بارك عليها. شتيها؟ مازال واحد شوية من هنا وني ماشي مشكل. هذا غير الطحين، هذا غير الطحين، هذا لا ما رضيتيش. الطحينه بديعه، ما تبقايش تقولي شي حاجة الله يرحم الوالدين اللي ما كايناش. يلا حط نفرتوها. ها هي خوتي شفتوا فاش تفرتوها؟ نفرتوها كما قالت تكون بديعه. يلا هزي نديرو معاها ان شاء الله الزويته ديال البلدية. ها هي. والله يخلف عليك النسيبه ديالي، هلا يحرك فيك شي عظم، الله يعطيك ربي ما تتمنى ان شاء الله وشي حجه بالصحة والراحة. الله يبعد عليك شر الخلق. امين يا رب. الله يبعدهم على خوتنا المشاهدين. امين يا ربي. السلام عليكم. انت كل ساعة السلام عليكم. عليكم السلام عليكم السلام. يلا زي بنتي البانيو صافي، زي البانيو حطيه فوق الطبلة باش نجي نعاون باباك. ماشي مشكل انا نعاون. سخونة بديعه. سخونة سخونة ماما، قولي داك الطريف. لا نفسي غير شوية عليا. زدتي كملتي انت منين حرقتي صبعك؟ وي والله الا شوفيها. صراحة. الصراحة هذه وكانت بمرسيطه ولا في ان شاء الله دابا نشاركوها معاهم ديال المرسيطه، وغادي نديروا ان شاء الله ديال المرسيطه ان شاء الله. دابا عاد كطيح الشتيوه. وكون قالت مع الزبدة البلدية. كيديروا في بلادكم كيديروا السمن؟ كيديروا داك السمن. هادي راه وراتها لي. انا هو دابا السمن. هذيك المرة اللي كتجيكم هي اللي وراتها ليا. زهره مسكينه، مشيت عندها لقيتها كديرها. لي صافا تتغط جا سخون. بغات انتي.